بشر جميع الزوار بالخير وعظام الأنوار، فيه جمع الأسرار، يا بخت من له قد زار هود النبي المرسل، اطلب من الله واسأل في حضراته كامكم مال من أولياكم أخيار، ذا هود غيثه مغدق، داود بحره يغرق، وهو أمان المشرق من كل ظالم جبار، في هود تحصل نفحات، في هود تحصل كرامات، في هود تنزل رحمات من فضل جود الغفار، فاشدد قلوصك واسرح لا نحو ذاك المطرح، وابشر بسولاك وافرح مما تنل من أسرار، كم نالت أقوام أحوال في شعب هود المفضال، أعطوا مراتب لبدال وقطاب وفراد أخيار، وحذرت كاسل عنها فهي الغنيمة منها، تنال قصدك منها صدق بهذه الأخبار، زر هود دايم دهرك واغنم لي باقي عمرك، عساه يشرح صدرك وتنفتح لك أسرار، في كل عام زره الأرض به تزهو، ولا تكاسل عنه يحفظك مولاك البار، تعطى الزيادة في الدين والوقت يزهو والحين، تعطى من الله تكوين إذا لزمت الأذكار، من زار هودا مقبول يحصل له كل السول، يبلغ جميع المأمول من فضل معطي ستار، زر هود وابشر بالخير، يحفظك ربي من ضير، وفي الإقامة والسير تنال ما قد تختار، اعزم مع حزب الله
نعم وازر الرسل الله تنال من فضل الله ما يحتصيها المقدار واهل الدارك تحضر هود بهم يتم المقصود فاعزم وابذل مجهود والرزق يأتي للدار والنية أصلح يا صاح واطلب وقل يا فتاح اجعل لي قلبي مفتاح واغفر إلهي لو زار يا ربنا بالهادي والأنبياء أسيادي والأولياء وأفرادي والصالحين الأخيار وبهدى ربي نسأل الكل ربي تقبل واغفر لي هذا المحفل واشمل جميع الزوار ومن حضر أو من غاب من أهلنا والأصحاب فضلك يسع للطلاب يغمر جميع الأقطار وقد أتينا زوار لهود رأس الأخيار لنا إلهي أوطار